السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعكم أبو مالك بحلقة جديدة إنه شلون نساوي لحم خروف بالسلو كوكر أو بالطنجرة البطيئة هي على الكهرباء على مدة 8 ساعات. كتير تطلع طيبة وتعجبكم، تدعونا عليها. المكونات على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي اللهم صل على محمد. فبدكم اللحمة، هي لحمة خروف من الكتف مقطع مثل ما شايفين هيك قطع، كيلو لحمة. مع هالكيلو اللحمة بدنا عدوا أصابعكم معلقتين كبار زيت، ومعلقة كبيرة خل، معلقة صغيرة فلفل، معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة كمون، ومعلقة صغيرة أول سبايس أو بهارات السبعة. يلا على بركة الله هلا نخلط المقادير. هلا مغطيها ومنشعلها تحتها بعد ما غسل ايدينا طبعا. على اللو يعني أخف شي، لا بتعيروا الساعة 8 ساعات. يلا بسم الله. خلال 4 ساعات 5 ساعات شوفوهن، وإذا بدكم قلبوهن. نفتحها هلا، انتبهوا على حالكم. هاي صلاة 8 ساعات. هلا بناخدها اللحمة وبالشوك نفتفتها. شايفين شلون رايحة حنيفة اللحمة، اللهم صل على النبي. نقدم قدامها صحن لبن وصحن فيه دبس رمان وخيار ورمان وسلطة اللي بدكم اياه. طيبة ان شاء الله تجربوها ببيتكم، تعجبكم، تدعونا. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.